السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في كل مكان. عزيزي المشاهد، إذا كنت تشاهد هذه القناة لأول مرة لا تبخل علينا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس للتوصل بجديد أحوال الطقس ببلادنا المغرب إن شاء الله. إذا فيما يخص أحوال الطقس لهذا المساء الجمعة 22 أبريل 2022، فمن المرتقب إن شاء الله نزول بعض الزخات المطرية بكل من مدينة العرائش وكذلك لاله ميمونة ومدينة أصيلة، طنجة، سبتة، تطوان وكذلك شفشاون. إذا هذا فيما يخص أحوال الطقس إن شاء الله لهذا المساء، في حين باقي مناطقنا الشمالية إن شاء الله سوف تعرف استقرارا في الأجواء مع درجات حرارة متوسطة. إذا هذا فيما يخص توقعات هذا المساء، لا ننسى كذلك نزول بعض الزخات المطرية على السواحل الأطلسية آسفي وكذلك الوالدية الجديدة ومدينة سواحل مدينة الدار البيضاء، التي قد تعرف نزول بعض الزخات المطرية الضعيفة خلال الساعات الأولى من مساء هذا اليوم، في حين أن الأجواء ستكون مستقرة في باقي مناطق المغرب كما يبين هذا النموذج متابعينا الأكارم. إلى هذا فيما يخص أحوال الطقس لهذا المساء بالنسبة للساعات الأولى من صباح يوم غد السبت 23 أبريل 2022، من المرتقب نزول بعض الزخات المطرية الضعيفة جدا بمدينة فركات وكذلك بالبيد وكذلك أربعة أحمد كما يبين هذا النموذج، مع نزول بعض الزخات المطرية المتوسطة بولاد برحيل وكذلك ورواد كما يبين هذا النموذج متابعينا الأكارم. وكذلك لا ننسى مرتفعات الأطلس الكبيرة التي قد تعرف نزول بعض الزخات المطرية المتوسطة في الساعات الأولى من صباح غد إن شاء الله السبت 23 أبريل 2022، أكادير، بوعشيبة، كذلك أزلال، بني ملال، لا ننسى كذلك زاوية الشيخ وخنيفرة وكذلك مدينة تخريب كاسطات ولاد فريج وكذلك سيدي بن نور الوالدية أسفي كما يبين هذا النموذج، خميس ولاد الحاج وكذلك الصويرة التي ستعرف نزول بعض الزخات المطرية المتوسطة غدا السبت إن شاء الله الجديدة، كذلك وطار البيضاء، بن سليمان الرباط وكذلك مدينة سيدي سليمان وسيدي عدلال التازي، كامنة، قرية بو محمد وتونات وكذلك أغنول. فيما ستعرف باقي مناطقنا الشمالية إن شاء الله نزول بعض الزخات المطرية القوية والمهمة جدا بأساكن تبودة والزان لاله ميمونة وكذلك مدينة شفشاون، باب براد، بني فغلوم، عين البيضاء، القصر الكبير والعرائش والخروب وأصيلة وتطوان وولاد لو وكذلك الشرفات وطنجة وكذلك سبتة. إذا هذا فيما يخص التوقعات المحتملة لصباح يوم غد إن شاء الله، والتي ستتميز بعودة التساقطات إن شاء الله للمملكة كما يبين هذا النموذج متابعينا الكرام. إذن في الساعات الأولى من صباح يوم السبت كذلك الحسين، الناظور، ستعرفون نزول بعض الزخات المطرية المهمة، بركان كذلك والدريوش وساكا وأغنول وأساكن وشفشاون كما بينا في هذا النموذج تازا، كذلك لن تستثنى من هذه التساقطات بحول الله. إذا هذا فيما يخص الساعات الأولى من صباح يوم السبت، بالنسبة الساعات الأولى من مساء نفس اليوم إن شاء الله فمن المرتقب نزول بعض الزخات المطرية المتوسطة بتازا وكذلك تهلا وكذلك مدينة إفران، فيما ستستقر الأجواء إن شاء الله بباقي مناطق بلادنا المغرب إن شاء الله كما يبين هذا النموذج، باستثناء مدينة طنطا وكذلك سواحل طنطا نعم وكذلك أفريكات التي قد تعرف نزول بعض الزخات المطرية الضعيفة جدا والله أعلم، في حين استقرار الأجواء بباقي مناطقنا الجنوبية. إذا هذا فيما يخص الساعات الأولى من الساعات الأولى من صباح يوم الأحد إن شاء الله، فمن المرتقب كما يتضح في هذا النموذج نزول بعض الزخات المطرية بمرتفعات تاليوين وكذلك مرتفعات تردانت، في حين استقرار الأجواء بباقي مناطق المملكة كما يبين هذا النموذج متابعينا الأكارم. إذا هذا فيما يخص توقعات الصباحية اليوم الأحد إن شاء الله بالنسبة للساعات الأولى من مساء نفس اليوم الأحد 24 أبريل، فمن المرتقب كذلك استقرار الأجواء بكل مناطق المملكة مع نزول بعض الزخات المطرية التي قد تكون رعدية بمرتفعات الأطلس الكبير، ميدل، تنفيت، إيميل شيل وكذلك تبانت، لا ننسى كذلك بول، مانداتس،
المتر ومرتفعاته كم، وكذلك بورزازات إن شاء الله التي قد تعرف دخول بعض الزخات المطرية التي قد تكون ضعيفة نسبيا، وكذلك مدينة تزناخت لا ننساها من هذه التساقطات. إذا فيما يخص أقاليمنا الجنوبية إن شاء الله فمن المرتقب كما يبين هذا النموذج استقرار الأجواء بباقي مناطقنا الجنوبية. إذا هذا فيما يخص الساعات الأولى من مساء يوم الأحد إن شاء الله، في حين أن الساعات الأولى من صباح بعد غد الاثنين إن شاء الله فمن المرتقب عودة الأجواء إلى الاستقرار في معظم مناطق المملكة. إذا فيما يخص توقعات أحوال الطقس لهذا أو لنهاية هذا الأسبوع وبداية الأسبوع القادم، نتمناها أمطار خير إن شاء الله على البلاد والعباد. لا تنسونا أعزائي المشاهدين من الاشتراك للتوصل بجديد أحوال الطقس بالمغرب. حياكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.